ما معقول، ما معقول. خوته قالوا لي رولا مش معقول كل جمعه بدك تروحي عند جا لحتى يغير لك لون شعرك. عسيرة اللون، ملاحظة انه انا وياك اثنيناتنا نيلة اليوم؟ نيلة؟ بتعرفي عسيرة النيلة اجمل فستان اشتريته هيدا الجمعة، فستان نيلة بيطير العقل. هالجمعة بالتحديد عم تحكي عسيرة هالجمعة، جبت سكربينة. اخ يا رولا، اخ عليها هيك ستراسات من قدام. عسيرة الستراس، بما انه عم نحكي عن الستراس، اشتريت sac كله ستراس خرج سهرة. عسيرة السهرة، امبارح لبست لك فستان على السهرة وشو سقطت عليه؟ الساعة اللي بتقتل، هيدا اللي حواليها الماس. سكتي على سيرة الساعات، شارية ساعة وما معي قصة حقها هلا، مش عارفة شو بدي أعمل. عسيرة التقسيط، اتصلوا فيي من البنك كمان، قال بدهم كمبيالات وما كمبيالات، قلت لهم روقوا روقوا شوي، كلها كم لون أخذتهم يعني. كرمال شو؟ كرمال السيارة. على سيرة السيارة، عارفة إنه هلا على بالي غير سيارتي بس ما في ما في كاش. لحظة حياتي بس sorry دقيقة. okay okay. جوزي. ألو؟ إيه نعم؟ بال intensive care؟ ليش شو صار معه؟ ما سمعت. accident سيارة؟ بأي مستشفى؟ okay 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 merci كثير. شفتي؟ شو صار؟ جوزي عمل accident بالسيارة وحاطينه بال intensive care. عسيرة ال intensive care نزلوا هلا produit بيعمل care للوجه بيقتل. عم تمزحي؟ بتحطيه من هون ماشي كله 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 بيشد. طب لحظة، عسيرة الشد معك خبر انه هلا عم بيعملوا قصص بدل ما تعملي عمليات وتشدي صارت بس بالليزر؟ لا عسيرة الليزر انا ناوية هلا قبل الصيف بدي اعمل ليزر بيقتل. انتبهي مشان القتل حتى ما تموتي فيها لانه من ورا الشمس. لا مش هالقد، عسيرة الشمس ومنا ننزل على البحر السنة.